احسن فرقه موجوده في مصر، احسن لعيبه. طبعا بيراميدز. اللعيبه اللي موجوده كخبره وشباب ولعيبه افارق. يا راجل ده عندهم ابراهيم توريه ده، ولا توريه ده بيدي دروس لكل الديفندرات اللي موجوده في مصر. لعيب كويس قوي. ده واحد بس، ما بالك بقى عندك الكارتي، رمضان، عبد الله لما يرجع، عندك مصطفى فتحي الداهيه، السافل، واخد بالك. عندك دلوقتي جابوا مين تاني الصفقات بتاعتهم؟ جابوا مصطفى فتحي وسيف فاروق، جعفر ويوسف، اسامه نبيه. بنصوت عليه السنه اللي فاتت. هو انت عارف السنه اللي فاتت لو كان نادي الزمالك جاب مهند لاشين وعمر، اقسم بجلاله الله كان خد دوري وكاس وما كانش طلع من افريقيا. مهند لاشين بس وعمر عبد الواحد، واخد بالك. دول بس اللي اتاخدوا منه وطلعنا بس يقول لك انا ما ايه كلام على الفاضي. دول لو كانوا جم بدل ال 13 صفقه اللي طب اقول لك على حاجه، مش سامسون ده محترف؟ ما اتباعش ليه؟ سامسونج ما عرفوش يبيعوه. ليه؟ جايب شاشه. يشتم اي حد في البلد، يهين اي حد في البلد، يدخل السجن. هو ده النموذج التربوي اللي انت عايزه تحطه على واحد من اكبر النوادي في مصر؟ كأن النادي مثلا مكسر الدنيا، فلو مرتضى خرج النادي هيبوظ. ده النادي في اسوأ مراحله. ما تقولوا لنا ان انتوا عايزين مرتضى منصور رئيسا لنادي الزمالك وخليه قاعد، والله خليه قاعد، والله تفرق. او ليه وجع قلب وحضره القاضي ومحاكم، ويطلع الراجل يتنرفز بالليل وضغطه يعلى ومشاكل والنادي يبقى مهزوز ومش عارفين. خلوه قولوا لنا يا جماعه بصوا بس بقى احنا عايزينه هو ايه. يجي وزاره الشباب والرياضه تقول لك ايه؟ عمرو احنا عايزينه كده، او عايزينه يفضل كده لغايه الانتخابات الجايه، وتيجي الانتخابات الجايه اللي هو القاضي عزله، فالراجل بعد شهر يبقى رئيس النادي تاني. طب هو لما القاضي عزله ليه؟ لانه لا يصلح انه يبقى رئيس النادي، مش كده؟ ولا هو لا يصلح انه يبقى رئيس النادي لمده شهرين؟ دي حاجه غير موجوده في اي مكان في العالم ولا في كوكب نبتون. يا جماعه قولوا لنا عمرو انت تعب نفسك ليه؟ هو الراجل ده قدرنا، احنا عايزينه كده باشا. هي يعني هتبقى ايه المشكله؟ ما هو قاعد بقاله 20 سنه. 20 سنة قاعد في الزمالك، لا يوم يمشي رجله شوية ويرجع تاني. من الواضح أن الوضع في الزمالك صار سيئا. حسنا، نتمنى لهم الأسوأ.